السلام عليكم الاخوه. هذه وصفه تاع هذا سيرو عرب كما يقولوا. هذا سيرو عرب اللي كنا نديروه بكري. هذا سيرو عرب، سيرو تقليدي هذا تاع السعله، تاع الزكام. هذا سيرو تاع الزكام. هذا وصفه للزكام مليحه بزاف الناس اللي يسعلوا. نبدا لكم بالولاد الصغار الساعه. نبدا بالولاد. هذه الزبده تاع المعزه. هذه الزبده تاع المعزه. اللي ما وجدش زبده تاع المعزه يدير زبده تاع البقره، بصح زبده تكون معليش جديده ولا قديمه كيف زبده تكون زعما قديمه ولا جديده عادي. عادي الزبده تكون قديمه ولا جديده. الولاد حتى اللي تاع عام مدولهم مليحه ليهم، حتى مهم ما تكونش تحت عام مدولهم. ما تخافوش، ما تخافوش، باسكو العسل ما يدرش الواحد. باسكو فيه العسل، والعسل ما يدرش الواحد تحت عام، فوق عام. نبدا هذه تاع خلطه تاع نديرو خلطه صغيره برك باش نوري لكم. ها قسموا غرفه كبيره. قسموا غرفه كبيره عسل. قسموا غرفه كبير زبده تاع المعزه هذا. ونديرو مغرفه كيما هكا عسل الحر. هذا عسل الحر هذا. على بالي ماشي الناس كل اللي ما توجدش العسل الحر وما عندهاش العسل الحر، ما عادش تستعمل عصير التمر. عصير التمر ثاني حتى هو ما عندكم، ما تخدموه وحدكم. جيبوا التمر فوروه. جيبوا التمر فوروه في الدار، وبعد كي تفوروه طحنوه هذاك التمر هذاك وعمروه في البلارات. واستعملوه للشتاء هذه، خليوه للشتاء هذه. هذا هاوليكم تشوفوا. هذا تاع هذا العسل الحر. العسل هذا تستخدموا بلاره كبيره وحطوها وعطوه منها للناس اللي هذا ساعه نبدا على الولاد، ومن بعد نقول لكم واش تزيدوا للكبار. العسل تاع الكبار، السيرو نتاع العرب نتاع الولاد وحدهم، ونتاع الكبار وحدهم. هذا العسل شوف. اللي تحب دير هذه وجهها ديرها، وصفه هايله. حتى اللي يحب دير ماسك في وجهها دير ومليح. ومغرفه هكا تاع زيت الزيتون. تاع زيت الزيتون. هكذا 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 هكذا. هذا ديروه للولاد. دوك ننتقلوا للكبار. الكبار تزيدوا فص تاع ثوم كيما هكا، ما تكثروش الثوم. تزيدوا فص ثوم كيما هكا، حكوه مليح، حكوه حتى يولي كلمه، وزيدوه في الخلطه، ما تكثروش بزاف. فص الثوم حتى يولي. ونص مغرفه، نقولوا باللاره كي تستخدموا باللاره كيما هكا مغرفه قرفه مطحونه. مغرفه ديروا لها مغرفه قرفه مطحونه، ولا ما كاش القرفه ديروا القرنفل. ما يحبش يدير القرفه يدير القرنفل. الناس اللي عندهم السكر يديروا قرفه. الناس اللي عندهم السكر يستعملوا القرفه، والناس اللي ما عندهمش السكر يديروا القرنفل، يعملوا القرنفل. بزاف مليحه الخلطه هذه. والناس راني نعاود لكم الهضره، اللي ما عندوش العسل اللي يعمل التمر، يجيب التمر يفورو ويطحنوا ويخليه في الاخر باش نزيد نعطيكم بعد وصفات اخرين ان شاء الله. ماشي هذه الوصفه اللي هذه، نعطيكم وصفات تاع الشتاء درك. وجدت لكم وصفات نمدهم لكم ان شاء الله لحيانا ربي للشتاء. هاد الوصفات خاصين بينا احنا. عليكم ديروا باللاره معمره وغلقوها وحطوها في الثلاجه وخليوها كي واحد يمرض ولا حاجه تكونوا تلقاوها واجده. والسلام عليكم. مطولش عليكم بزاف.